tiennent une conférence internationale, mais les pays disaient ah voilà l'Égypte qui a des احنا ضد الارهاب. احنا اول من قاسى من العمليات الارهابيه، واول من طلب لابد عقد مؤتمر دولي للارهاب. وانا من اغلب الدول بقى زمان يا ما اقول لك اصل مصر بقى عندها كم عمليه كده، فبتقول لك مؤتمر دولي. يا ده مصر بس بتتكلم اي كلام. الارهاب طالهم كله، وبرضه مش عاوزين نعمل مؤتمر دولي لسبب او لاخر مش عاوز افصح عنه.